السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. هذا هو المقطع الثاني لأسماء المهن، وقد أخذنا الجزء الأول لأسماء المهن من قبل، فعجبه كثير من الناس وطلبوا الجزء الثاني، فها هو الجزء الثاني. هيا نبدأ. سونار، سائق، لوہار، حداد، بڑھئی، نجار، نائی، حلاق، موچی، صانع الأحذية، مالی، بستانی، دودھ والا، لبان او بائع اللبن، ٹیچر، معلمہ، جج، قاضٍ، فوجی، جندی، کمانڈر، قائد، سیاستدان، سیاسی، صدر، رئیس، وزیر، صحافی، صحفی، فوٹوگرافر، مصور، مترجم، امام، مؤذن، خطيب. شكرا لكم على مشاهدة المقطع. إن أعجبكم هذا المقطع فالرجاء منكم الإعجاب والتعليق والنشر. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.